ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ النهارده باذن الله كده هنعمل كباب حله بالبصل المكرمل. نجربه باذن الله يعجبكم، وهنعمل رز واحده واحده كده مع بعض. معنا معلقتين زبده كده على النار، ومعنا زيت نضيف طبعا. معنا اللحمه بتاعتنا كده مقطعينها حتت صغيره. كده نشوح كده لغايه ما تاخد لون اللحمه معانا. النار بتاعتنا طبعا عاليه. اللحمه بتاعتنا خدت لون اهي. كده بقى كده نحطها في طبق ونرجع له. كده هنحط البصل كده مكان اللحمه، ماشي، ونشوحه بقى كده مكان اللحمه عشان ياخد الطعم واللون بتاعها. بس البصليه كده ابتدت تاخد لون اهي، عايزينها كده ناخد طعم اللحمه واللون الجميل ده، ونفضل نقلب فيها لسه شويه لون. نحط كده معلقتين سكر كده في النص، نكرمل بقى السكر كده في النص بصوا، عشان نسيب السكر كده ياخد لون. السكر بصوا كده اتكرمل ازاي. نقلب بقى البصل كله مع بعضه كده. احنا مفكرين كده اتحرق، لا كده البصله ما اتحرقتش. هنقول لكم احنا اللي عايزين اللون ده كده، عشان هنقول لكم هنعمل ايه. كل اللي انتوا شايفينه ده بقى لما نعمله هياخد لون حلو كده وجميل وهيدي طعم حلو. كده معايا ميه مغليه، كوبايه ميه مغليه صغيره كده، نحطها بالتدريج كده. هتغلي بقى كده معانا. بصوا كده بقى البصلايه خدت لون جميل كده والسكر. هنضربها كده بقى في بصوا كده احنا ضربناها هي نص ضربه. بصوا هي ما دعمناهاش قوي. هنكمل بقى نعمل. بصوا عملنا البصليه ازاي بقى اهو. معانا اللحمه بقى اللي احنا كنا مطلعينها، نقلبها فيها كده بقى لغايه ما تشرب معاها كده، تشرب من البصل. نسيبها بقى تغلي مع بعضها شويه كده ونقول لكم هنعمل ايه. بصوا اللحمه كده طعمت بالبصل. هنزود بقى معانا ميه مغليه كده، نحط نص كوبايه اهي. حطينا كوبايه حلقه كده اهي. بصوا كل ما تشرب هنحط تاني كده لغايه ما تستوي اللحمه معانا. كده الميه بتاعتنا اتشربت اهي، اللحمه شربتها والبصل. هنحط كوبايه كمان عشان لسه ما استوتش. كده معانا كوبايه ميه تاني كده عشان الصوص بتاعها كده يبقى جميل. كده احنا ما حطيناش اي حاجه لسه، ولا ملح ولا حطينا اي حاجه. بقى بهارات لحمه، ومعانا زعتر، معانا فلفل اسمر، معانا ملح. كده احنا ما كناش حاطين حاجه خالص في اللحمه ولا البصل. هنقلب كده كله. خلصنا اللحمه بتاعتنا. هنحط بقى زيت كده، شويه زيت صغننين كده على الفحم. هنغطي بقى كده الصينيه. معانا معلقتين زيت كبار، معايا معلقه زبده، معانا الرز كده متطفي. شويه كده من الرز كده. الرز اهوت ابتدى ياخد لون. نقلب شويه تاني كده. معانا بقى الرز اهوت هنحطه. نفضل برضه نقلب فيه كده.
كده معانا بقى كده. كده احنا حطينا الملح كده والميه بتاعتنا اهي. هنسيب بقى الرز كده يتشرب. كده الرز احنا وطينا عليه، بصوا اتشرب ازاي. وطينا عليه بقى كده، هندفع عليه 10 دقايق وهندفع عليه. خلصنا الفيديو بتاعنا النهارده اهو. جربوها كده هتعجبكم، الكباب حله كده بالبصل المكرمل. لو عجبكم الفيديو لايك وشير. تابعونا على الفيسبوك، ما تنسوش تعملوا لايك وفولو للصفحه.